لياتي المراه المغربيه فين ما كنتي كنقول لك عواشرك مبروكه ورمضان مبارك سعيد، الله ربي يدخلوا علينا بالصحه والسلامه ورفع الوباء والبلاء يا رب العالمين. وراكي دائما للاهم وبالزين وبالتاويل وبالحداقه فايتاهم وبحاجه اخرى، كلشي كيقول المغربيات سحارات وساحرات. وبصح انا اليوم غنعطيكم الدليل البرهان ان المراه المغربيه ساحره. وغادي نخلي راجلي بالحجاب اللي غادي نصاوب ليه غيصاوبوا راسو وغيقادوا في الكوزينه واجيو معايا. هي كيدير تقريبا هما كاملين صافي كلها. وملي كنساليو كنحاولوا مثلا البلاصه اللي فيها الصدر نحاولوا نحيدوا منها البلون ديالها ونزيدوا في هاد البلايص هادو اللي خاويين باش ما تجينا حتى شي بلاصه خاويه، تجينا الدجاجه بحال اللي باقي فيها داك الكركاس ديالها. ها نتوما كلشي كتبقى تلعب باللحيمات كما بغيتي. المهم ليسونسيال عندنا تجي كلها مفرش فيها اللحم ديالها. هنا حاجتنا بهاد الدجاجه هذه من بعد ما تغسلات وتنقات بيان سور من الشحيمات من اي حاجه اللي غادي دير اللي تغير لنا اللوغو ديالها وتخليها زفره حيدناها كامله. تقدات هاد العمليه ما قمتش بها انا. وحاجتنا بلا موطارد غادي ندهنوه هنا، نتوما غتتبعوا معايا. حاجتنا معلقه صغيره ديال راس الحانوت، معلقه صغيره ديال السكنجبير، واحد 5 ديال الفصوص ديال الثوم، واحد معلقه صغيره نص معلقه ديال صغيره ديال البزار، واحد شويه الملح. بالنسبه للملح نراعيو ان الدجاجه راه مغسوله بالملح والحامض باش ما تجيناش حامضه بزاف. وحاجتنا في واحد 500 غرام ديال الكفته، والكفته تكون من الاحسن ديال اللحم ما تكونش ديال الدجاج، حيت باش كدير تتواتي ليغو كتولي واحد الكورديناسيون في ليغو. حاجتنا بواحد البوكي ديال المعدنوس اللي شديناه، خدينا الوريقات ديالو و قربنا مزيان بالهاشوار ها هو.
وحشنا بواحد 3 ديال البصيلات خضاريين يكونوا متوسطين اللي شديناهم قطعناهم حتى هما مشلوضين صغار وشحرناهم شويه ديال الزويته. وحشنا ب3 ديال البيضات. هادو هما لي زانغريديون. هاد البيضات هادو مسلوقين مقشرين وغيبقاو بحال هكا صاينين. وحشنا بالخيط اللي خاص بالكوزينه معروف. ديك البصيله اللي خديناها غنديروها في شي حاجه باش نخدمو تجي ساهله. غنديرو المعدنوس، غنديرو الثوم، شويه د الملحه، نراعيو الذوق. غنديرو معلقه ديال السكينجبير كي قلنا، ومعلقه ديال راس الحانوت، ونص معلقه ديال البزار. هادشي كلشي غنخدموه تخلط. نورمالمون لا فارس، لا غوسيت الاصليه لا فارس ديالها فيها لي سوسيس، لا فارس ديال لي سوسيس. وحيت حنا في هاد لا بيريود هادي ما توفرش لينا، راكم عارفين الحمد لله الله يرفع عنا هاد البلاء، فحنا عوضناه بالكفته. فهاد الاثناء ها حنا خلطنا البصيله مع هادوك العطريه ديالنا كامله مع ديك الزويته اللي كنطبت فيها البصيله. الوغ غنبداو نزيدو الكفيته، زويته بلديه بيان سور. الوغ غادي نخلط الكفته كلها، غتخلط مع هاد الخليط، ندمجو كلشي. راه كتجي رائعه رائعه رائعه. هاد الاكله هادي بزاف صدقوني. واللي بالنسبه لي ما كتعرفش تصوب الدجاج بهاد الطريقه هادي، راه البزاله كلهم كيديروه، ماشي شي حاجه اللي غاليه. اكثر اللي كنتي خديتي عنده هو الدجاج، راه هما تبارك الله هما مختصين في هاد الشيء. انا صراحه ما كنعرفش، انا الزوج ديالي مع تبارك الله محترف في هاد الشيء، الله يحفظو. وراه تيوصيو تيعاود تيقول لي راه واحد العظيمات كيكونوا هنا في الفخيض يوصيو الكزاد باش يحيدوا منهم اللي تيكونوا في الفخذ. شوكات اللي تيكونوا في العظم، اللي تيكونوا في الفخيضات. غنبداو ناخدو بلا موطا باش ندهنو الدجاجه كامله، خصها تدهن بلا موطا. كلها نحاولوا ندهنوها بلا موطا قبل ما نديرو لا فارس. ونحاولوا نراعيو بالنسبه للزنجريديون، نحاولوا نراعيو ان ما نديروش شي حاجه زايده باش ما يجونا واحد يجينا متناسق في الاخر. داك لاغيغو ما تجيناش حاجه غالبه على حاجه، خصنا يجينا واحد لاغيغو فيه الخلط ديال داكشي كلشي. هذاك هو لو سكري ديالها. الوغ حنا دهناها كامله بلا موطا. غادي نجيو دابا نبداو نديرو لافارس. بسم الله. بالنسبه لافارس غنبداو بالفخيطات هما الاولين نعمروهم. ها هنايا حاولوا هاد العمليه كتبغي شويه ديال الصبر وشويه ديال التأني. نتوما ها هما الفخيطات هما الاول عمروهم. بالنسبه قبل ما نبدا لافارس ديال الفخيطات راه سي نورمال، ها هما سديتهم هنا، دير منهم دير منها باش ملي كتخشي لافارس ما كتخرج لك حتى شي حاجه. ها نتوما دابا غادي نبداو لافارس كيفاش غنديروا ليها. انا غنحطو هنا هاد الجناب من هنا. ها نتوما عندكم بحال واحد الكاري هكا غتعمروا فيه هاد لافارس، تروحوا بحال هكا غدوها، ما تعمروش هادو
انا غنوريكم علاش ما تعمروهمش. تمشيو على حسب هاد لابارتي هادي بحال هكا. غير بشويه نخدموا الكوزينه، كتبغي شويه ديال الخاطر. شفتوا هادو اللي عمرنا، ها هما نديرو هنا شويه هكا. نتوما هاد البريسه هادي ما تعمروهاش، صافي. ملي تكون عندنا شي اكله غادي نديروها بحال هكا وما توفرش لنا كلشي، نبقاو نخليو حتى نوجدو كامل داكشي. كل مره نشريو حويجه كاع الا ما كانش عند الانسان ولا هذا راه ماشي مشكل، ما يمكنش لك تشري تحط كل بشويه بشويه تخليهم. واحد النهار تختار دير شي اكله زوينه لوليداتك. الو بالنسبه لدابا انا غنحط البيضات، غنستف البيضات بهاد الطريقه هادي هاك. الو دابا غادي نرجعوا ليها الشكل الاولاني ديالها، تاخذ الشكل الاولاني ديالها اللي بحال هكا. هذا بالنسبه لهاد العمليه هادي، ها نتوما هكا وهكا، ها هي غادا تاخذ الشكل ديالها بحال هكا. وانا غادي نستعن بالزوج ديالي بيان سور لانه هو كيميتريزي تبارك الله هادشي مزيان. وغادي الو دابا ها نتوما كتشوفوا معايا دابا صافي. دابا ندير واحد العمليه جراحيه دابا. ها نتوما كي كتشوفوا ها هو داخل الكوزينه كيصاوب في الحجاب ديال راسو وكيقاد فيه. ما كاين لا حجاب لا والو، غير هاد الاكله نورمالمون الدجاجه كيخصنا نحيدو ليه هذاك الكركاس ديالو، وانا ما كنحيدوش، انا دابيتود هو اللي كيحيدو داكشي. باش راك شفتوه من الفيديو كله هو كيدبر عليا، والفيديو كله كيقول لي ما ديريش هادي، ما تفعليش هادي، ما تركيش هادي. ولكن الصبر، انا السحور الحقيقي راه هو الصبر. المغرب المغربيه مسكينه صباره لواحد الدرجه ما كتصورش، ولكن شكون اللي غادي يفهم هادشي؟ دابا غادي نفيس ليها بعد ما جمعها بالفابي كويسون.
من بعد ما تجمعات درت معها تقريبا هاد الكويسه ديال الماء، درتها في هاد البيريكس، غندخلها للفوغ، غنشعلها فيها غير من التحت تقريبا واحد ساعه، ساعه وربع ساعه وقسمين على حسب الفوغ ديالكم. عارفين ما تكونش مجهده بزاف باش تاخذ الوقت الكافي ديالها في الطياب، طيب على خطره. ومن بعد عاد غنتلاقاو، لان ملي غادي طيب عاد غنحاول نحيدو هذا الشيء وغادي تدهن وعاوتاني غادي تدخل الفران. نتلاقاو من بعد. دابا من بعد ما خرجنا من الفوغ داك لنا تقريبا ساعه، تقريبا واحد ساعه. هانتوما شفتوا ديك سميتو الديدام ديالها اللي طلقات، حنا خليناها حتى بردات وغادي نقطعوها، حيت هي خصها تقطع لي طرونش يتقطعوهما باردين، قد ما بردات قد ما مزيان باش ما يتفرتوش لينا ويجيو لي طرونش مقادين وتحكموا فيهم في التقطاع. حنا موجدين لي بوطايطوس غادي نطيبوهم في هذاك اليدام ديال الدجاج. نتوما كتشوفوا شي من البردات وليتي كتحكم فيها، ماشي بحال ملي كانت باقا سخونه. كيفاش جات هادشي راه باقي مازال غادي دابا on va commencer. انا الكوطو الكتريك اللي كنقطع به هادشي خليته في الخدمه، غادي نحاول بهاد حيت هو خص شي موس يكون منشار في دوك السنينات، ولكن غادي يحاول باش يقطعها. الحمد لله اللي بارده بعدا غتقدر تحكم فيها. شفتو كيجي هذاك الديكور ديال البيضه مع الكفيته مع لو بلون ديال البولي، كيجي واحد الديكور زويون فيه، وتا الريحه ما نقول لكمش ما شاء الله. لي بوطايطوس ديالنا ها هما مقطعين، دير لهم شويه ديال زويته بلديه، شويه السوداني، شويه مليحه، شويه ديال بزيره، وغادي نديرهم في هاد اليدان ندخلهم للفوغ يطيبوا. وملي يقربوا يطيبوا غادي ندهن هاد لو بولي بشويه د لا موطارد وشويه د الزبيده وشويه على حسب الذوق. اللي بغيتي مازال المذاق ديال شويه ديال الحار تقدر دير شويه ديال البزار ودخلهم ديرهم فوق. ملي تقرب غادي ديرهم فوق من لي بوطايطوس ودخلوا لو فوغ. هانتوما شفتوا لي طرونش، هانتوما شوف هذيك الديكور كيفاش كيجي زويون. وهي هانتوما راه واخده ديال اللوين ديجا، غير شي شويه نعاودو نحمروها حيت كاين اللي كيبغي ديك الجليده ديال الدجاج تكون شويه كروستيونط. نطيطها في البيسه دابا غنهز داكشي وغادي. الوغ دابا ها حنا وجدناه، ها هو بعد ما تحمر شفتو. حنا درنا معاه خبيز ديال الدار، بوطايطوس هامو ملي طابو شفتو ها هما، رافقناهم بالزعلوك ديال الفنجان، شويه الباربه شليضه الباربه. هانتوما نتمنى هادشي يعجبكم، وضروري الخبيز ديال الدار هو المساند الرسمي ديال اي اكله مغربيه، هو المساند الرسمي. هانتوما شفتو خبيز ديال الدار ديال القمح الزعلوك. نتمنى من الله هادشي يعجبكم وديروا لوليداتكم وتشاركوا معاهم بالفرحه، حيت راه الاكل تا هو راه من المسائل اللي كنعبروا بها اننا كنبغيو شي ناس وبصحه.
ايوا كي جاكم هاد السحور اللي درت الراجلي، نتمنى الله تعجبكم هاد الاكله، وما تنساوش لي لايك ديالكم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد.